ايه اللي جايبك يا ربيع؟ اختي مش هروحها يا ربيع وهتتطلق مني. يا ده عمرو، انت بتعمل ايه؟ وهتتزفلط. اتزفلط؟ خلي بالك الحلاق مش ظابط لك الدنيا، هو حالق لك برجله. فين ابوك يا ربيع؟ مين اللي انت جايبه ده اصلا؟ مش ابوه فين؟ ابوه مين؟ ابو ده هيحلق يا بعدين. جدع ابو ربيع يا ده يا ده عمرو، انت اتجننت ولا ايه؟ يا ما تتكلم يا يا جدع ابوك فين يا ربيع؟ ايش يا جدع هو بيورنش جزمه ولا شراب؟ يسد بيته. انت جايب له واحد مجنون. احنا جايين بقى، يلا يلا احنا جايين ليه يا ربيع؟ يخرب بيت سنينك كده، انا جايبك عشان ترجع مراتي يا يخرب بيت دماغك دي، يخرب بيتك. ايه اللي بيعمله ده يا ربيع؟ مرات ربيع بقى عايزين نرجعها عشان تتكل على الله. يا عم وانا اللي مزعلها ايه؟ هو مين اللي مزعلها ليه يا ربيع؟ يا عم عايزه تعمل توك توك يا عم عمرو. تبقى تكايه ايوه يا عم، شفت يا عم؟ وتهز وتلز ايوه تهز دي. وتمز. لا ما عندناش احنا الكلام ده، احنا ناس محترمه، هتهز وتمز في بيوتهم مش على الشاشات. انت تقبل علاقتك الكلام ده؟ اقبل وتعمل اللي هي عاوزاه. الله، ده نسيبك طلع اوراني. ما هو فعلا اسمه اورا. هو اسمه صفا ايوه. وانت اورانايا، يخرب بيت دماغك. ما بيتكلمش ليه؟ اخويا خرس. يعني ما بيسمعش؟ اقول لك اخر يا جدع رد عليا. يابا ما بيتكلم اهو.